عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا كيدز. حلقتنا باش تبدا توا. اليوم باش يجيو بحذايا صحاب جدد بطبيعة الحال، وهما زادا خوات. باش يجيو بحذايا رستم ومي، هما هوني راه تحبوا تشوفوهم. مي باش تقعد بحذايا هنا، ورستم باش يجي بحذايا هنا. عسلامتكم. واو، بالكادوات زادا جيتوا وجبتوا لي حاجات فيهم سكر باش ناكلهم. يجي اقعد بكدا باش تقعد مرتاحة. voilà، شنو احوالكم؟ ميرسي على الكادوات، جابوا لي deux cadeaux. راهو والله merci beaucoup على الكادوات، اما ملاكيدز ملاكيدز هي اللي تعطي الكادوات. انا زاد عندي راهو حاجات باش نعطيهم لكم. عندي ديلي شيك شوكولا وهاكا مزيان ومكتوب عليه حاجات باهيه، حاجات sympathiques. تعرف تقرا هذوما؟ ترى ما تشربش الشاي، اشرب شوكولاته. شوكولاته، وانت تحب شوكولاته؟ شنو تحب اخر؟ fraise. fraise اي، و banane. و banane اي، وتوت. شنو ما تحبوش جملة؟ معناتها مش تاكلوا ما تحبوش، ماذا بيك؟ البودقانة تبدا قارصة شوية. بردان القارص، OK. رستم شنو احوالك؟ ça va. لاباس. donc ماي اختك هي اصغر منك. قد عمرك ماي؟ 5 سنين. 5 سنين، ورستم قد عمره؟ 8 سنين. 8 سنين، باهي. تقراو فرد مكتب ولا ليه؟ ليه ما نقراوش. ما تقراوش جملة؟ اي. كيفاش؟ احكي لي. خاطر انا في الروضة وهو في مكتب. donc تقرا، انت تقرا في الروضة وهو يقرا في المكتب. في أنا وقسم تقرا؟ troisième année. troisième. القراية شنو حوالها؟ ça va. أكثر مادة تحبها شنو؟ القواعد لغة. أي. والإيقاظ والحساب. أي. واسمع، عندي سؤال، هو مازال بكري، أما عندك فكرة كي باش تكبر شنو تحب تولي تخدم؟ نحب نولي مهندس ديار. مهندس ديار، تبني لنا ديار ميلاد. علاش مهندس ديار؟ كيفاش جاتك لبالك؟ ما كما عمي يخدم مهندس informatique. اها، donc زوز مهندسين، انت تحب الديار. OK. في المانيا باش. في المانيا، تحب في المانيا زاد انت؟ بحال عمي باش نقرا. يا ان شاء الله يا ربي، ربي ينجحك وتقرا وتوصل تعمل اللي تحب عليه وين تحب. وانت باش نقراو الروضة وبعد باش نقراو في المكتب كيما رستم، وبعد كي باش تكبر شنو باش تولي تخدم؟ نحب نولي نرسم دار بعد نعملها. تحب تولي شنو؟ نرسم داري بعد نعملها. ترسم دارك وبعد تعملها، ودارك كيفاش ترى؟ احكي لنا عليها شوي، اوصفها لنا. محلاها. محلاها كيفاه؟ محلاها على الاخر. كيفاش؟ احكي لي عليها. كيفك محلاها؟ دارك كيما داري؟ ان شاء الله دارك احلى من داري. الالوان هكا باش يبداو في دارك اللي باش تصنعها. في بالك انت وجهك كيف نجوته؟ وجهي كيما نجوته؟ وشكون نجوته؟ نجوته اخت بابا. بالحق؟ مالا نسلم برشا على نجوته اللي وجهها كيما وجهي، شو ما جبتهاش معاك؟ اما راهي تتفرج فيك قاعدة. تخدم قاعدة. تخدم نجوته، اش تخدم نجوته؟ تخدم نتاع السوائل هذوك نتاع يبدو هكا السوائل اللي يحطوا حاجة يصنعوا حاجة. donc انتوما تبارك الله الكل تصنعوا في العائلة. باهي، باش نزيدوا نحكيو راهو، مازلنا باش نقعدوا مع بعضنا وباش نعملوا جو مع بعضنا. نبداو نلعبوا ولا نزيدوا نحكيو شوية؟ نزيدوا نحكيو شوية. نزيدوا نحكيو شوية، اي عشان نحكيو رستم قول. حكينا شوية وأول مرة نسأل، تحبوا نزيدوا نحكيو ولا نمشيو نلعبوا؟ يا أخي رستم قال لي نزيدوا نحكيو شوية. يا ربي عليك الضحك. انتوما تلعبوا مع بعضكم حاجات في الدار، شنو تلعبوا مثلا؟ نلعبوا XO الزربيه. يا عندي XO هوني في بالك؟ وزربيه اللي نتاع الذاكرة؟ لا زربيه هكا تبنى هكا. ولازم تعمل مربع كامل وتحط فيه العلامة. اي وشنو اخر؟ وقلت لي تكوروا زاد مع بعضكم، تلعبوا كورة. نلعبوا كورة وحصيله وغميضه. وغميضه، وانت اكثر لعبه تعرف تلعبها شنو؟ تربح فيها ديما ديما ديما. الغميضه. الغميضه. باهي عندي سؤال، وكي تلعب انت وخيك وبعد ساعات تخسر تتغشش؟ اي باهي، وانت؟ بصح تغش، عندنا play في الدار، play quatre ساعات نلعب. ساعات ساعات انا ربحت ولت تبكي. علاش نلعب احنا عاملين جو؟ ماو باهي. اسمع، قلت لي مغروم بالكورة زاده، شكون الفريق المفضل نتاعك؟ والكيك بوكسينغ وال natation. واو، هاو برشا حاجات هذوما. كيك بوكسينغ وال natation زاده. OK، donc kick boxing، natation، مغروم بالكورة، تحب الترجي الرياضي التونسي في تونس، وتحب الباريس سان جيرمان، والملاعبيه شكون تحب؟ بيليه وكريستيانو وميسي. OK. Donc نعرف اللي رستم يحب الترجي الرياضي التونسي، يحب بولي، قال لي في القدم تاع الملاعبيه نحب بولي، وفي الجدد يحب كريستيانو ميسي، ويحب كريستيانو على خاطر يتبرع بالدم تاعو لفلسطين. Très très bien. باهي، نزيدو نحكي ولا نمشيو نلعبوا؟ نمشيو نلعبوا. هوني ما عنديش غميضه وحصيله، اما عندي هكا حاجة دائرة ندوروها هكا وفيها برشا لعب، ولعبه يجي هذيك نلعبوها. La roue يا La roue يا ماما. La roue يا ماما tout de suite، يلا la roue يا ماما. اي hop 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 hop. باهي، للي مازال كي خلط، هذوما صحابي مي ورستم، هما خوات، وتوا باش نبداو نلعبوا la roue يا ماما. هيا، وشكون فيكم اللي باش يدور la roue؟ انت موافقة؟ OK يلا رستم، 1 2 3 go. إذا دورة خشينة برشا. رستم هو دور la roue، وجاتنا donc اللعبة هذيك اللي فيها التصويرة نتاع المخ. Donc c'était le jeu نتاع ال mémoire. شنو تشوفوا ترى؟ شنو هذا؟ Mémoire. Mémoire. شنو اللعبة mémoire مكتوب عليه؟ هذا شنو التصويرة نتاع شنو؟ مخ. مخ. Donc شنو اللعبة زعما هذيا فيها مكتوب عليه mémoire وفيها مخ؟ هي باش نمشيو نقعدوا على الطاولة وعندنا برشا هكا تصاور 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 تصاور. نطلعوها تبدا هما تصاور وانت تقلب واحدة والتصوير اللي تزوز هما. تقلب زوز وتلقى اختها. هذيك هي تعجبكم؟ يلا ميلا نلعبوا، يلا ميلا. باهي، donc كي دورنا la roue يا ماما جينا le jeu de mémoire اللي هو هذا le jeu de mémoire نتاع يمامه، bien sûr دار يمامه نشر الكتاب. عندنا الباكو هذايا فيه قواعد اللعبة وفيه des cartes. قداش من كارته عندنا قلنا؟ 32. 32 كارته. باهي، كيفاش donc للصغارات اللي تبعوا فينا وما يعرفوش اللعبة هذيا كيفاش نلعبوها donc؟ تجبد كارته مثلا كيما هكا وتطلع الاخرى، خاطر هما من كل كارته فما زوز كيف كيف. Voilà والله الزهر. لا باهي مبروح، باهي هاكا بدينا. باهي donc الفكرة اللي في le jeu de mémoire هذايا، OK عندنا 32 كارته من كل مثلا هذايا، وريني اعطيني بامبي هذوكم. Donc bien sûr c'est des dessins animés. هذايا فما اختها. Donc الفكرة كي ندوروا الكارته ونخليوها في بلاصتها لازم نلقاو اللي كيفها كيف كيف. كي لقيناهم كيف كيف نربحوهم ونعاودوا نلعبوا، كان مش كيف كيف نرجعوهم لبلايصتهم نعاودوا نقلبوهم ويلعب اللي بعدنا. OK donc انت تو رستم ربحت هذوما زوز، donc تعاود تلعب. ما يصيرش تبدا انت وبعد ماي وبعدين نقلبوا. انت تو تعاود، تو رستم يعاود يلعب خاطر ربح بومبي مرتين. ركز بالكدا على خاطر لازم تشوف الكوارت اللي هو يجبدهم. خليهم لنا هوني باش احنا نجمو نقمروا. رجعها هوني، حطها هوني، voilà. باهي جات وذايا القطيطسه مكتوب عليها انا عارفها، هيك تعرفها؟ اي هيك لنا ما تقولش ليه ترى بكشي تعاونك ترى صحيحه؟ مش صحيحه. انت تتخيلها كيك ولا حبيت تغلطوا؟ قولي الحقيقة، حبيت تغلطوا؟ لا. تعاود تلعب ولا ما يسالش؟ عادي خليه خليه يعاود يلعب. وحبي هاي اختك قالت لك عاود العب. اما حط لنا رجع voilà باش هكاك احنا نقمروا معاك، خاطر هي le jeu de mémoire اللي احنا كنا على طول زربيه كي كنا صغار. حط لنا هوني. ما جاتش هي بيك. هيا لا voilà كابتيت. Donc انت الاوراق هذوما c'est bon خاطر انت تو تلعب بعد. باهي اي. Donc الزربيه الفكرة لازم ياخذوا الاوراق في بلاصتهم باش la mémoire justement تلعب la mémoire visuelle. هاي انت تو يلا ماي حطها هوني. Voilà عندنا هذيك هاكم اكونا ماتاتا راقدين، حط هوني ماهمش كيف كيف ولذا نلعبين. ترى ذا عمري لا ريتو قبل. مش نفسها راه رد بالك، مش اللي جاتك الاخرى جاتك كاملة كان خممت في هذيك. هاي انت رستم. اوه حطينا هوني باش نلعبوا معاك. Voilà. اوه لي اخوك توا، اخوك يا بني. هيا رستم. لا انت ما عادش خليه يعمل على روحه. قبليك جات غالطه فك علينا. لا. Alors لا حطها عاونتك شوية. يزول عاونتك. لا والله نسيت هنا وين كانت والله. بكشي ما يتذكر. هاي رجعوهم. يلا ماي. مازلت نتذكر يعني وين بلاصتها. ماي قمر بالكدا، خاطر انا ورقة جاتني قبليك وخوك جاتو تو نفسها. هذه هذه ريناها قبيلة. هاي تعاود تلعب، برافو ماي، تعاود تلعب. هاي الارنوبه هذه حطها هوني. الارنوبه تراه ويني اختها؟ جا هذا سيمبا. باهي توا ان الغزالة هذايا ويني اختها تراه؟ اغزل مايا، جاتني هذه وهذه مش كيف كيف. OK دقيقة بركة سامحني. توا انت تفضل. لا لا عاود. ميساش عاود خاطري ما عملتش بالعاني، تظهر فيك قلبت فيسع. ها عاود. التركيز التركيز. هاي لا نحطها هوني، ما نبدلوهمش من بلاصتهم على خاطر jeu de mémoire، وال mémoire لازم نرينيوها هكا في بلايصهم. ما يخسر عدوها فاش يلعب شكيكا تكابتيهم باش كي يرجعوا كي جاتك واحدة كيفهم تعرف الثانية وين. نقلب لك voilà ما يسالش. اما رينا اختها هي ولا نفسها دورناها؟ هذه وين اختها؟ ما نعرفش كان نفسها. OK اي تو شكون؟ انا ولا ماي؟ ماي انت. انا؟ لا انت. ماي. اي اي ها ما يسالش. اي ما ريتوش هذا؟ لا ريت بربي، ريت كي انا مانيش مركزه. انت ما عملت حتى شيء. باش ركز تو، قال لي صديقي ركز. يا صديقي انت رستم، انت تو انت ماني ما ركزتش وحربتها. تو انت حط لنا عاد نشوفوا معاك. قلنا نخليهم في بلايصهم، في بلايصهم. هذه بلاصتها في بلايصهم، في بلايصهم باش نشوفوا معاك. voilà هذا ريناها راهو قبيلة. نتذكر ريناها. allez ماي كيف كيف؟ لا لا لحظة. ريت شو ماي كي ندوروا la carte نعملوا هكا، شو نخليوها في بلاصتها ما ناخذوهاش، نخليوها هوني، فهمت؟ معناتها هي هكا نخليو الورقة في بلاصتها ونمشيو للورقه نشوفوا ان تنجم تكون كيفها. وباقي عندنا مشكلة في نتاع نخليو الورقة في بلاصتها، تنتعلموا بشوي بشوي. est-ce que هذيا؟ لا مش كيف كيف. donc انا خسرت، نرجعهم هكا ندورهم ويجي طريق اللي بعدي اللي هو رستم. اي رستم وما نتبعوا باش هكاكا انت تقمر معاه، باش هكاكا تربحوا، خاطر اللعبة ذيك كيفاش نربحوا؟ شكون يلم اكثر قصاصات او des cartes. Bien نرجعوا donc نستناو هو يرجع ses cartes وتلعب انت ماي. لا نخليه في بلاصتها. OK هاي اذا قداش دارناها مرة عمرنا رينا اشتراها الاخر. ايوه في بلاصتهم ماي. لا ناكلو. Voilà OK توا انا مرة اخرى déjà باهي. Oui جيتك بالضبط. اما مانيش نلقاها كنت راه sûre. لا لا قلت لك مانيش نلقاها. اي خير comme ça تربحها انت. لقيت. دقيقة نرجع. اي à toi. هزي يا هزي. اوه جول. هاي تعاود تلعب. كلهم المعز. بامبي كلهم بامبي. اي تعاود تلعب. اي رستم. اي رستم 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 في بلاصتها الكارتة. رستم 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 في بلاصتها الكارتة. رستم ليه مش ليهم، لينا احنا، باش احنا نشوفوا نفس العائلة مش نفس التصويرة. بدينا نقربوا توا. ماي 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 في بلاصتها ماي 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 في بلاصتها ماي التصويرة في بلاصتها. برافو. انا ما عندي حتى فكرة شنو نجم من انت يعطي بالزهر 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 ونخسروا مش هاي العائلة اللي انت تلم فيها. يلا دورها. هذا رانا ريناها قبل، وكان ذاكرتي باهيه مش في الصفة هذه، يظهر لي لا مش في الصف هذاك، نتوقع من الصف هذا. وماي كل مرة نتذكر تعاود تدورها. هيا ماي تفضل. في بلاصتها الورقة، خليها في بلاصتها، في بلاصتها. هذا مش انت جاي. باش نجي من غاديك. Bien sûr. خسارة ساعة فما الخطوط كيف كيف. اي. باهي. ما يرجع لبلاصتك. ها انا استنى ندور معي. اما ذاك قبيكه قلت لك انا je suis sûre مش في الصف هذايا، في هذه هايكا. نساعدك. لا انت ما عادش تساعدنا، نذكر السوابق قبيلة. دامبو وين اخوك؟ مش هون. تاع الوسط. لحظة زين نتذكر بلاصتها في هذه، متأكد انا. يظهرلي مش هنا. عاود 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 عاود. نغنيو غنية، عندك غنية هكا فرحانة. نقولك vive le vent خاطر بالفرنسي. Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver. أي أنت. Qui s'en va sifflant, sifflant de le gros sapin vert. Vive le vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver. Qui s'en va sifflant, sifflant de le gros sapin vert. Vive le temps, vive le temps, vive le temps d'hiver. Bonne année et ordonnant et bonne année grand-mère. توا انت ماي برافو على الغنية، برافو على الجو، وتوا انت باش تلعب. ان شاء الله تربح يا ربي. الو بلاصتها. برافو، فما شكون خذا عليا الغلاف. هاي توا انت خاطرنا قبيك لعبت دور مش دوري، ربحت فيك زوز ورقات. هيا ماي انت طلعت لنا الكل. لحظة حنشوف التصوير شنيا. تن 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 تن. سهلت لك عاد توا، سهلت لك. تعاود يلا. رستم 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 رستم. ريتو التشجيع، ريتو التشجيع. اي رستم هاي. يلا نحسبوا كل واحد قداش عنده. ها انت ما حالة عليلة، انا حالة، انا أربعة. رستم أكثر منا. احسب احسب وشوف ترى. ما زعما تعرف تحسب. ترى 11 13 15. هاي نحسبوا مع بعضنا مايا. 16 27. ها 1 2 3 4 5 6 صحيح 7 8. لا تعرف تحسبوا موراها مريقلة. باهي أنا pour l'instant خاسرة ومايا عندها 8. نستناو رستم توا. 12 13 14 15 16 18 19. برافو رستم، برافو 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 برافو. الفائز في اللعبة هذه كان رستم، وأفشل واحد كان في اللعبة هذه كانت بيكا. Donc ال score نتاعي ياسر يحشم والذاكرة نتاعي تحشم أكثر، أما الحمد لله أصحابي ما تقلقوش وضحكنا معناتها، شجعنا. ماي كانت مشجعة هايلة، شجعت خوها يا أخي ربح. توا نمشيو لل bricolage. لا نعطيك cadeau قبل. هلا هذا محمد رستم. Voilà الى صديقتي ماي. شوفوا كادواتكم. عايشك فيك، نحبك برشا. حتى انا يا ربي، حتى يميمة تحبكم برشا. هاكا عندكم كادوات من عند يميمة. يا ربي كيفاش عندي بزل في الدار عنده 750. هيا هاكا تترينا باش تعمل بعد اللي اكبر. ولا غلطت. نكملوا نشوفوا الكادوات ونمشيو لل bricolage. يا قصص. Oh my God, oh my God. وصلنا تو لل bricolage. مغرومين بال bricolage ظهر فيكم برشا. باهي تعرفوهاش هذا شو اسمها؟ تعرفوها؟ لوحة. كي اللوحة هي، اما ما لينه اكثر من اللوحة. هذا اسمه فرنان. OK، احنا خذينا الفرنان ديما نجموا نزينوا به في البيت، نحطوا فيه حاجات نزينوا به في البيت ونلصقوا. نجموا مثلا شو انا عملت هذايا هوني، نجم نحط مثلا نكتب حاجة باهيه المي والا جواب الرستم، نعمل هكا نزين به هوني. نجم هوني نجي نحلق مثلا شركة على خاطر جاء هذايا ذكير، نجم نحط فيه حاجات. نجم يلصق الشكل. اي نجم. هذا تو احنا الكل باش نعملوه، donc كل واحد باش يتفنن في الفرنانه نتاعو، OK، ويحطها في بيته ويلصق فيها اللي يحب ب les punaises بالكل. عادي نعمل عادي نعمل هكا كيما bien sûr. هكا كيما هكا هكا نعمل الوان اخرين هوني بالمثل. تنجم تعمل اللي تحب. احنا عندنا هذا الفرنان باش تروحوا بيه لداركم، باش تحطوا فيه حاجات نتاعكم شخصية، donc تفنن فيها كيما انت تحب. انا باش نعمل هوني عين نلصقها. OK نبداو ميلا. très très bien. واحنا نعملوا في bricolage نجموا نحكي ونجموا نغني. في ال bricolage اليوم خدمنا على الفرنان، donc لونا لصقنا ومن بعد غنينا. الكيك عشان نغني لك. غني لي ترى باش نبداو بالغناء. جينا لعيدكم بالعيد نسألكم ليش ما في عنا العياد ولا زينة، يا عالم أرضي محروقة، أرضي حية مسروقة، أرضي صغيري مثل صغيري، أعطونا السلام أعطونا الطفولة أعطونا طفولة أعطونا طفولة أعطونا الطفولة أعطونا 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 السلام. برافو، محليها، نحبها الغنية هذه، محليكم غنيتوها بالجد. وفما غنية واحدة بالقواش هذه. لوزة محلاها دنيا صغيرة ومباها، فيها صحابي محلاهم نلعب في اللوزة معاهم، في الدرجحة نتزحزح، في الدرجحة نتزحزح، نتعلم نحب أمي أمي بابا وإخواتي. واه شنو اللون اللي تحب عليه؟ هما الألوان هوني، أنا عملت بالهذا الأصفر هذا كنت تحب. نحب orangé اصفر واحمر، اصفر واحمر. اسمعوا كي تحط ال pinceau، اسمع شمر يديك باش تعمل peinture باش هكاك ما تمسخ juste شوي. voilà هاهما les pinceaux. اللحم الجديد فوق كأس العيون نادي أطمع. شبيك تجري؟ شبيك تزرب؟ ليه نغني غنية هكاك؟ orange نجم نعطيك هذا كان تحب، ما نحطوش ماء باش هكاك يشيح فيسع. واسمع حط بشوية بشوية باش هكاك يشيح لك. voilà ما تحب على الشعشوعي شوية، حتى ذا شعشوعي شوية كي تحب. شعشوعي تعطيهم pinceau يشعلوا في الليل. جربوا خلينا نعملوه من بعد نطفيو ذا ونشوف. خذ اي باش تبدا تدهن عليها قبل. اي OK نعمل هكا. اي استنى نعملوا كل يدين حتى انت. voilà حندهن بالاحمر ندهن. تحب احمر ولا orangé؟ احمر. احمر، خلينا نحط لك احمر هذيك. خلينا نعطي اجا اقعد هوني تنجيب نحط لك هنا انت. voilà وين؟ باش نجيب لك هوني. جينا نعيدكم بالعيد بنسألكم. وين انت؟ باش نجيب لك tout de suite. نا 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 العياد ولا زينة عالم أرضي محرومة. لا ها هو الأحمر. يلا يا أحمر يلا يلا. ووبا بلي عندك ماستر؟ عندي تفضل. لازم نعمل بيكا القطعتين بتاعي. اها عشك. تفضل. تحب نقص لكم فورمات ولا حاجة؟ ولا نعمل؟ أي بيكا. أي شنو تحب الفورمة؟ اعمل لي تصويرة بنية. تصويرة بنية، OK. أي حط هوني هكا. voilà. تصويرة بنية. فما أوراق ملونة زادا كان تحبوا تقصوا فورمات. اها ما هون. روح أخويا نعمل بالأوراق. بيكا. ميسالش نعمل أوراق ملونة موف على خاطر نكمل هذه من بعد نقصها. OK باهي. هو مقيس نجم تقص بيه. باهي. تنجم تقيس لي. نسطر لك بلاصة كيفاه معناتها هكا؟ لي هكا. تقيس لي طولها بالضبط. باهي. باش نعمل الوسط بالضبط. باهي. لازم واحد يتفنن. يتفنن. عطيتني حاجات بالحساب وانا مانيش باهيه في الحساب. ليه؟ هكا معناتها تحب اي مانيش باهيه في الحساب. مشكلة هكا يظهر لي استنى. هكا عفا هكا. معناتها تحب تعمل، تحب على ال centre هذايا؟ نحب هكا وهكا الوسط الوسط. حاضر. مالا خلينا ناخذ feutre. أما مش الوسط الوسط معناها هيك نعملها حتى لهون. هيكا. ايش نسطر لك هكا؟ oui؟ عادي نعمل هذا الجناب. اي عادي، juste ما تمسخش مريولك، OK؟ بي. تعملوا تربية تشكيلية في المكتبة؟ اي. وانت في راضة تعملوا؟ انا تو باش نعمل مقلمة. تعملوا مقلمة؟ باش نعملوا مقلمة. يا كيفاش تعملوها زعما؟ مقلمة نغلفوها بالأوراق الملونة. اللي يبدو لميع. ومن بعد نعملوها ونعملوا عليها زينة. نعملوه ملا كيفكم مرة في ملاكيت زعما. أي بيكا. oui. مش نهز الأحمر بس نعمل. نزيدك أحمر؟ أي. هكا ça va؟ أي هكاك الشيخ السعادة السعادة محليها يا ربي السعادة. أنا فما شكون قال لي صور لي حاجة وما صورتش نسيت. بنية تصوير. بنية أنت قلت نصور لك بنية. نجم تمسحي لي تو؟ شنو؟ هذه tout de suite. ولا خذ pinceau واحد آخر. خذ هوا هذايا مزيان. البعض بس نعملوا المطالعة. أوبا. voilà. أوبا أوبا أوبا. بيكا. باش تمسحوا les pinceaux. بيكا. oui. ما يصيرش نمسحوا بعد نكملوا ونغسلوا يدينا. جبت les pinceaux، جبت حاجة معاه. شكون قبيلك سألني على الكيرو؟ باي. voilà donc هاو عندي الكيرو، donc c'est la gamme destinée للصغيرات، كالعادة c'est les glaces نسيم، donc هذايا le duo كيرو chocolat pistache، تحب الشوكولاتة وال pistache؟ الشوكولاتة متفاهمين، تحب ال pistache زاده؟ انا ما نحبش ال pistache. هذايا باش تذوقوا ما نحكيلكش قد بنين باش تبدل رايك. هاو شو تحب تاكل توا ولا بعد شوية؟ بعد شوية. هاو معاهم غرفة هايك. عايشه. صحة. ذوقوا قل لي عادة هاو نتاعك. donc bien sûr كيرو et toutes les gammes الاخرين نتاع نسيم تنجموا تلقاهم في les épiceries، تلقاهم في les kiosques اللي يبيعوا les fruits secs. Le rapport qualité prix ياسر باهي والبنه موجودة. هاي نتصور الطفلة. اسمع تحبوا نقدموا في bricolage وبعد في اخر الحلقة نوريهم شنو عملنا؟ اي باهي. donc احنا ها باش نقدموا تاع bricolage نتاعنا وانتم ما تحركوش على خاطر باش نمشيو مع بعضنا لل شنو الحاجة نقراو فيها كتاب وتستنى فيها انت زاد قصص donc مطالعه juste après ça. توا rubrique مطالعه باش نقراو قصة. علاش القصص مهمين؟ شنو قلت لي قبيلك انت؟ على خاطر في الانتاج الكتابي تردك تكابتي كلمات صعاب، في الانتاج الكتابي تولي تجيب 20 تولي تكتب خير معناتها، وباهي زاده للخيال. باهي القصة نتاعنا هي هذه. باش نحكي لكم على القصة دقيقة بركة خاطر لازم نعطيكم goûter. Alors ال goûter نتاعنا donc عندي خديت الحليب demi-écrémé نتاع ديليس دفيته وباش نحط معاه le chocolat à boire اوبا. فما شكون ياسر فرح بالاوبا هوني. donc اوبا غني بالكاكاو غني زاده بالفيتامينات، فيه ال vitamine A، B9، B2 et la vitamine C. بي ماذا بينا نحط لكم لوبا. اوبا بعثت لكم كادوات donc تنجموا تكتشفوهم. voilà اقعد اقعد هاني جاية، اقعد ما تتعبش روحك يا مي، تفضل. voilà نعرفوا كل شيء الكادوات حفظتها من قبل. عشيري المهف. لهنا اوبا اوبا. ولا زوز اوبا. اي باش هكاكا كي تفرشي ملاكين المرة الجاية تاع معانا ال goûter. دبوزة اوبا. اوبا اوبا. وش كاش اوبا وكتاب اوبا؟ هذيك اللي انت تحب تكتب فيهم الكل. اي هكا مقلمه اوبا. 8 اقلام. زول تكتب فيه احداثك، مذكرات. نجم زاد المفردات اللي انت تحكي لي عليهم اللي يبداو صعاب نجم تكتبهم غاديكا. اي voilà هو ال goûter موجود. عايشك بيكا. صحة. قصة. هاي تنهزوها. باهي وتوا نحكيو على قصة اليوم. المحور نتاعنا نتاع اليوم هو التلوث. باهي عاد اخترنا باش نحكيو على التلوث القصة هذه اللي هي مرض سلحفاة. مرض سلحفاة كالعادة القصص نتاعنا من عند دار يمامة لنشر الكتاب، نجموا تلقاو القصص الكل sur le site yamamagroup.com والا في المكتبات. باهي القصة هذه من سلسلة مكتبتي الصغيرة. donc هما les titres الاخرين الكل، عناوين الكل، وعنوان اليوم مرض سلحفاة. علاش راح نحكيو على التلوث ونحكيو على سلحفاة؟ زعما عندكم شي فكرة؟ على خاطر فما فيروس لازم نردوا واحنا على بعضنا. باهي وانت شنو رايك في الموضوع؟ اي محلاه. محلاه يهب الموضوع نتاع التلوث يشر. باهي احنا كي نتاشوا البلاستيك ويمشي البلاستيك بالريح يمشي للبحر، السلحفاة مثلا كي ترى البلاستيك تسخايلو حريقة، تعرفوها الحريقه؟ عاد تمشي تاكلو تتخنق بالبلاستيك، فهمت؟ donc على ذاك ديما نردوا بالنا ما لازمش نستعملوا بلاستيك، ما لازمناش نطيشوا، على ذاك ولاو عندكم les gourdes هذوما باش هكاك ما تطيشوش، هذا تتعبى ومن بعد تتغسل وتعاود تتعبى، نقعدوا نعاودوا نستعملوا فيها، فهمت؟ نبدا نقرا. يحكى ان سلحفاتين اختين كانتا تعيشان قرب غدير ماء ملوث غير صالح للشرب ولا للسباحه. هذوما خوات، زوز سلحفاتات خوات يسكنوا بحذا غدير ماء مسخ. مسخ معناتها لا تنجم تشرب منه، لا تنجم تسبح فيه، لا تنجم تعوم فيه. وكان بعيدا عن مكانهما غدير به ماء صاف، وبالقرب منه عين ماؤها حلو نقي. وكانت السلحفاة الصغيرة تعوم دائما في الغدير القريب منها وتشرب من مائه الملوث، لأنها لا تريد أن تتعب نفسها بكثرة المشي إلى الغدير البعيد. هكا هي تعوم في الغدير الملوث، même si فما غدير نظيف وماء حلو وتنجم تشرب منه، أما بعيد تبخل هي باش تقعد تمشي، عاد تعوم وتشرب من الغدير اللي بجنبها. أما السلحفاة الكبيرة فكانت لا تسبح إلا في الغدير الصافي البعيد، ولا تشرب إلا من ماء تلك العين الصافية، ولو أتعبها المشي كثيرا. هكا تجيها في شوية تعب، mais au moins في غدير نظيف وماء صالح للشراب. ورغم إلحاح السلحفاة الكبيرة على أختها الصغيرة بأن تمتنع عن السباحة وشرب الماء من الغدير الملوث، فإنها لم تصغي إلى نصيحة أختها. الأخت الكبيرة تنصح الأخت الصغيرة، الأخت الصغيرة ماهيش تسمع في الكلام. وذات يوم مرضت السلحفاة الصغيرة وأصابتها حمى شديدة كادت أن تموت منها، لطف عليها. أحضرت لها أختها طبيبا ففحصها ووصف لها دواء وأوصاها بألا تعود إلى السباحة وشرب الماء من الغدير الملوث لأنه سبب مرضها. donc قعدت تمشي غادي وتشرب من هذيك وتعوم وتسبح غاديك، مرضت. هي مازالت ما وفاتش راهو القصة، باش نكملوها احنا مع بعضنا. هي مازالت وحدنا، نكملوها وحدنا، ما نقولهمش هكيكا، نشهيوهم ياخذوا القصة هذيا ويقراوها. موافقين ولا لا؟ انتم قلتوا لي القصة دي عندكم منها في الدار، ما اي اما زدتوا ما قريتوهاش، donc قريتوها في مالا كيدز، donc المرة الجاية كي تشوفوها في الدار باش تقراوها وتذكروا مالا كيدز. ما واحنا نكملوا قصتنا ونتلاقاو انتم معنا في الكوجينه.